سلام les tops تاعنا، محبين top عباية، معاكم ب live صغير نديروه لكم، نوريكم les modèles اللي معهم مازالهم disponibles في ال magasin تاعنا. وبصحتهم اللي profitaو l'occasion داو هاد الاسبوع و profitaو l'occasion تاع ال promotion تاع 700 الف، واصحاب الجملة تانيك بصحتهم. وراهم les tops تاعنا باش نبداو نورو les modèles اللي مازالهم disponibles في ال magasin، لاخاطش العرض راهو في العد التنازلي. شوية partage، شوية j'aime. ومازال الخير في les promotions مع top عباية مازال، ومع قريب شهر رمضان اللي حاب ي profiter l'occasion في العبايات، لاخاطش السعر تاعها اللي كان يدير 1150 اراهو ب 700 الف برك، غير عند محلات top عباية. en plus ب la série des modèles شابين chargés simples كاع ب 700 الف. وفي القماشات عندنا في القماش الزوم النادا والتيك توك، دائما نسيو ال maximum نوفركم غير les modèles شابين وبقماش شباب وبسعر خيالي. هاكو طلعتو شي نبداو معاكم شوية في ال live. عندنا هاد الكلوش جاي في ال beige crème شي marron، الخدمة تاعو هاهي. toujours نسيي ال maximum نجيب لكم حاجة finition شابه بزاف. عندنا هاد ال noir الزوم، هذا جاي زوم بالجوهره، القماش تاعو قاعد لي غير في la couleur vert. اسمحوا لي، هذا السعر تاعهم راهم 700 الف برك، اللي كانوا يديروا 1100، 1150. les robes مازالوا disponibles عندنا في ال blanc وفي البيج. قعدنا la taille XL في ال blanc و double L في البيج. وهادو ما مازال لي هاد ال modèle. Merci حبوبه، الله يسلمك. نسحق شوية partage باش ي profitو l'occasion les tops تاعنا. قعدوا لي فيه ربع حبات، وعندنا deux modèles راهم يشبهوا لبعضهم، معناتها غير راح ي profiter l'occasion. عندنا هذا اللي راهم يحوسوا على ال chauve-souris، ها الموديل اللي عندي chauve-souris، صحاب الجلابيب صحاب الحجاب الشرعي تقدري ديري هذا. ال gris noir هذا حاجة classe، جاي قماشو في الساتان شباب بزاف قماشو، وعنده الخدمة هنا بال argent وفي يديه. شوفوا العقاش كيفاش مخدوم، حاجة واو. هذا في البرونز. هادو هما les modèles اللي مازالهم متواجدين. طاقي صحاباتكم هكاك طاقو باش يجوا يحضروا معنا في ال live ويشوفوا les modèles اللي راهم متوفرين عندنا في المحل تاعنا، واللي ما يعرفوش les magasins تاعنا رانا متواجدين في centre commercial حمزة باجارح Alger، واللي راهم hors ولاية رانا نديرو التوصيل 58 ولاية. شوفوا هذه الخدمة منو له. ديري capture وبعتي لي في الخاص تشوفي les modèles ونشوفكم la taille كلش. هذا style مغلوق، هذا style robe. ما تلقايش prix كيما هذا occasion، سلعه راهي تدخل وتخرج. اني قلت لك رانا متواجدين في centre commercial حمزة باجارح Alger. هادو اللي يحبوا ال simple. قعدت هذه حبه الاخرى. Oui، كاين اختي التوصيل، راهو 58 ويا التوصيل، نبعتو مع شركة ياليدن ولا مع كازيتو، وين تحبي اللي تساعدك رانا هنايا، نوفرلكم الموديل حتى عند باب الدار. شو هاد الموديل شحال الشباب، جاي لتحت بالقماش وزايدينو الفولار. شوفوا الخدمة. شوفوا هاد ال design شحال شباب. راهو ال magasin بدا يفرغ، واللي profitaو l'occasion بصحتهم، راهم presque باقيين لي حبيبات. الله يبارك. شفتوه المرة اللي فاتت كان معمر، دوكا راهو فارغ. هادو الخدمة تاعهم اللي جايين في الظهر. هادو مخدومين في الظهر ومن قدام جايين simple. Les capes longues اللي حطيت لكم قبل les vidéos تاعهم و les photos تاعهم كانوا الله يبارك داخلين لي ب la série، mais هاد المرة راهم كاع حبه حبه حبه، معناتها غير واحد profiter l'occasion، لاخاطش راهم ب les couleurs ماهمش فيهم غير ال noir، فيهم ال blanc، ال vert، ال bleu، وال design تاعهم شباب. وراني جبتهم لكم سيت ال maximum باش نجيبه لكم فيه ال doré ماشي ال bronze، ال doré. شوفوا les modèles شحال شابين. كيما هذا عندي فيه ال bleu، ال vert، ال noir، ال blanc. هذا ال vert وال blanc، هذا ال noir، bleu، vert. هذا تاني فيه 3 couleurs، وهذا فيه 2 couleurs. ال blanc شباب بزاف، خدمتو شابه وجاي style في ال chargé، وفيه زوج قطع. راهو كان يدير 2,050,000، راهو promotion 1,200,000 برك، ماشي 1300 ماشي 1400، ويجي معاه la doublure تاعو. هاو la doublure تاعو تلبسيه تكوني à l'aise. سيت maximum نجيبكم كاع les modèles ب la doublure تاعهم، حتى la doublure تاعهم ماهوش في ال noir، معناتها cape vert la doublure تاعها vert، cape bleu la doublure تاعها bleu، cape blanc la doublure تاعها blanc. معناتها سيت ال maximum نوفر لكم العبايات حسابكم. راهي فرغت لي بلاصة اللي نحبها انايا، les capes خلاصوا لي، mais نعاود نوفره لكم وبصحتهم لي profitaو l'occasion، خاطر كان ال prix تاعهم 800,000 ailleurs، ما تقاش داك ال prix. وكان فيه تاني تاع العبد تدي وحده 800، تدي زوج ب 1500، تدي 3 1,100,000. بقى لي هاد ال cape اللي السعر تاعو راهو 1100 وماشي 1650. هذا جاي cape doublé ويتغلق حتى لتحت. واش حنزيد لكم؟ اميره العرب راهي كمية تاعها قليله، لاخاطش السعر تاعها راهو prix هبال 350 ماشي 450، حاجة originale تاع دبي، ماهيش تاع كيما نقولوا حنايا copie. عندي فخر اللطافه غنية عن تعرف، ولا couleur قلت لك couleur، الريحة تاعها بزاف شابه، هبال هبال. تشد 24 ساعة، هذه من عندي ضمان 24 ساعة تشد لك، وريحتها شابه بزاف، خاصة اللي يحبوا حاجة خفيفة وجاية كيما نقولوا حنا واحد الريحة شابه بزاف. هي واميره العرب تانيك، لاخاطش حاجة originale وحاجه تاع دبي بزاف شابه. واميره العرب ما نقدرش نعبر عليها لاخاطش راكم تعرفوها، برك قادرة نقول لكم باللي حاجة originale، حاجة تاع دبي. نسي ال maximum نجيب لكم غير l'original، ونخدم انا غير l'original تاع دبي، ما نجيب لكمش ال copie. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، درت لكم live خفيف نوريكم les modèles اللي راهم متواجدين عندي في المحل. نقول لكم حاجة، غير زربوا profitو l'occasion، لاخاطش الاسعار حتولي لبلاصتهم وانت مازال ما profitيش l'occasion، خاصة راهو كيما نقولوا حنا راهو قريب العيد، ان شاء الله رمضان قريب، تصوموه بالصحة والهنا ان شاء الله. واللي تحب ت profiter l'occasion، كاين بزاف عباد profitاو للعيد، معناتها غير واحد، لاخاطش السعر هذا ما كيش حتلقايه في اي بلاصة في 58 ولاية، ما تلقاش السعر هذا تاع العباية اللي كانت دير 1150 راهي ب 700,000، والسعر. الجملة راهي برك 600 برك. اصحاب جمله راهو كيما نقولوا حنا la quantité تبدا من فوق 10 حبات. راني درتكم في ال live استفسار، فوق 10 حبات تصبح جمله، يولي السعر تاعها 600 الف. راهم متواجدين toujours، نقولها، في ال centre commercial حمزة باجة Alger، والمحلات تاعنا ما عندناش في براقي وما عندناش باب زوار في الجرف وما عندناش في وهران وما عندناش في العلمه. رانا متواجدين غير في centre commercial حمزة المحلات تاعنا، والتوصيل راهو 58 ولايه، وكي تلحقك عندك اختي الحبيبة وتخلصيها. سلام les tantes تاعنا.